كل الناس عملت توقعاتها لسنة 2025، فقلت أنا بركب الموجة وبتوقع قصص على صعيد السايبر سيكوريتي. فنقيت هيك 10 نقط تأحكي عن السايبر سيكوريتي بال 2025. واحد، الاركيتكتور تبع الزيرو تراست. البرنسيب تبع never trust always verify رح يكون even more central. الزيرو تراست رح يكون هو الستاندرد براكتس ensuring that no user or device whether inside or outside the network is trusted by default. هيدا الابروتش رح تخفف الانسايدر ثريتس واللاترال موفمنت من الاتاكرز. اثنين، الاي اي والماشين ليرنينج. الاي اي رح يلعب دورين بالسايبر سيكوريتي. من الميلة رح يحسن الثريت ديتكشن اند ريسبونس، بس من ميلة تانية it will enable more sophisticated attacks. رح يستفيدوا السايبر سيكوريتي بروفيشنالز من الاي اي، بس كمان لازم نتحضر لاي اي جنريتد ثريتس مثل الديب فيكس والفيشنج. ثلاثة، الكوانتم كومبيوتينج ثريتس. هلا مع ارتفاع اسهم الكوانتم كومبيوتينج الكورنت انكريبشن ميثودز might become vulnerable. الانتقال لبوست كوانتم كريبتوغرافي will be crucial to safeguard data ضد اي future quantum attacks. أربعة، تغييرات حاسمة وكبيرة بالريجوليشنز والكومبلاينس. شو قصدي؟ قصدي اقول انه النيو سايبر سيكوريتي regulations will be introduced globally، وبالتحديد in response to high profile breaches and increasing cyber threats. الكومبلاينس will involve قوانين صارمة أكثر للديتا بروتكشن والانسيدنت ريبورتينج ريكوايرمنتس. خمسة، الاي او تي سيكوريتي. الانترنت اوف ثينجز يعني الاي او تي will continue to expand ورح يخلي السيرفاس اتاك أكبر. Securing IoT devices رح يكون أساسي بالسنة اللي جاي. إنه نركز على الديفايس ليفل سيكوريتي، regular updates والنتورك segmentation أساسي جدا لنمنع إنه يتحولوا هالديفايسز لانتري بوينتس لحيلا سايبر اتاك. ستة، الرانسوموير ريفولوشن اللي حكيته لهلا بالبارت المنيحة من الانترنت، بس on the other side ransomware will become more targeted و sophisticated كمان. رح يكون عندهم تكتيك سبيسيال، مش بس رح يشفروا الداتا، رح يسرقوها. with 2025 رح يكونوا much more powerful and common كمان. الشركات رح تحتاج لباك اب robust recovery strategies و incident response plans. 7، السبلاي تشين سيكوريتي. اوكي، البعض منكم رح يفكر انه شو خص السبلاي تشين بالسايبر سيكوريتي. well the focus on supply chain attacks رح يكبر كتير بال 2025. الشركات رح تضطر تأمن السيكوريتي تبع السوفت وير اللي بيستعملوه بالسبلاي تشينز. كيف؟ من خلال vendor assessments, implementing security controls واكيد adopting practices مثل SBOM يعني Software Bill of Materials. 8، السايبر سيكوريتي سكيلز جاب. En fait, the demand for cyber security professionals will continue to outpace supply، مما رح يوصل الماركت ل significant skills gap. الاوتوميشن، ال AI assisted tools وال continuous learning رح يكونوا key to manage هالجاب while enhancing security operations. 9، الكلاود سيكوريتي. مع انتقال ابليكيشنز اكثر للكلاود وديتا اكثر كمان، securing cloud environments رح يكون كتير اساسي بالسنه اللي جايه. هيدا بيتضمن طرق to manage configurations, understanding shared responsibility models واكيد employing more cloud native security tools. 10، وبركي هالنقطه اهم من كل التسع نقاط اللي قلتهم، السايبر اويرنس والتريننج. رح تكون التوعية لكل الموظفين أساسية. الهيومن ايرور تبقى الليد كوز للبريتشز. making cyber security training not just للاي تي ستاف بس لكل الامبلويي أساسي جدا. وأهم المواضيع هي الفيشنج، باسورد مانجمنت والسكيور براكتسز. كل هالبوينتس اللي حكيت عنها بتأكد the need for proactive, adaptive and integrated cybersecurity strategies to tackle the evolving threats بال 2025. تذكروا انه هالعشر نقاط او على قولة ميشيل حايك هالعشر توقعات هي بيست على ترندز تبع اليوم والاستراتيجيز تبع الشركات العملاقة بالسايبر سيكوريتي. نقصنا بونجور. يه شو هالتوقعات الحلوين هودي.
نقصتك سوري. إذا فيك تعطينا توقعات شخصية للمشاهدين يلي عم بيتابعوك عن السايبر سيكوريتي، سايبر اتاكس وسايبر ثريتس. محضر توقعات؟ يلا خليك. اسقطت علي حيلة ميشيل حايك. هلا دارجة كل العالم عم تحكي بالبيتكوين فاسقطنا حيلة. فرح اعطيك توقعاتي عن السايبر سيكوريتي. شايف يونيفرسال ادوبشن للزيرو تراست سيكوريتي. بال 2025 التراست او الزيرو تراست رح يطلع من البنش ويصير فاندمنتال ريكوايرمنت للشركات. عم شوف كل جوانب الاي تي انفراستراكشر عم تتاثر بهالتغيير، ورح نشوف تصاعد الايدنتيتي فيريفيكيشن على التراديشنال سيكوريتي. الاي اي والماشين ليرنينج بيروحوا وبيجوا، بيوصلوا على السوكس اللي هن السكيورتي اوبريشن سنترز وبيصيروا جزء اساسي منه. شايفهم ورا الاوتوميشن تبع الثريت ديتكشن، ريسبونس والديسيجن ميكينج بروسيسز. بال 2025 رح يكون في اكثر بريدكتيف وادابتيف سيكوريتي ميجرز. الديزاين بيعمل وقفه على السيكوريتي. رح نشهد دفشه كبيره لترجع تصير السيكوريتي بالديزاين فيز تبع السوفت وير والهاردوير. هالنقله اسمها شيفت ليفت ابروتش بالسيكوريتي براكتسز، وهدفها رح يكون to reduce vulnerabilities من تحت لفوق. ميشيل حايك قال انه الشر والخير عاملين اتفاقية. انا بقول بال 2025 رح يصير الشر معقد اكثر، وشايف الاي اي عم يتسرب على الفيشنج اتاكس لتصير مقنعة اكثر واصعب تو ديتكتد، خصوصي من وراء استعمال الاي اي مثل ما جرب راغب يخبرنا. ديب فيكس والاي اي جنريتد فويس فيشنج رح يقلبوا المقاييس. حكيت باول الفيديو عن السبلاي تشينز والرانسوم وير. شايف بالغيمه السايبر كريمنالز عم بيزيدوا الاتاكس على السبلاي تشينز، وبركي هالسنه اذا ما قدروا يفوتوا من الباب يفوتوا من الشباك، والشباك بيكون الثيرد بارتي فندرز او البارتنرز، ومنهم بيقدروا ياخدوا اكسس على كذا شركه through a single breach leading to widespread disruptions. بال 2025 الكل رح يكون نعسان ونايم. في قصص رح تنام وتوعي معها خطر كبير. شايف الاتاكرز عم بيخترقوا السيستمز بفيروسز بتنام لفتره طويله ولفترات اطول، وبلحظه عتمه مناسبه بيعملوا الاتاك تبعهم. هالتكتيكات رح تذكر بفولت تايفون، ورح يتحدى الطرق التقليدية لكشف الاختراق. حتى لو الكوانتم كمبيوترز منن على الموضة هلا، شايف شركات كتيرة عم تتبنيهم وتتبنى فكرة الكوانتم ريزيستنت كريبتوغرافي لتحمي حالها ضد الفيوتشر ديكريبشن كابابيليتيز. بال 2025 شايف دول عم تستثمر بالسايبر، بالتحديد شايف دول بتحكي تركي وشي بيحكي مفهوم وشي بيحكي مش مفهوم. وبس قلت تركي قصدي على المثل اللبناني ومش لبنان. شايف هالدول عم تستثمر لتضرب بنى تحتية أساسية، أبنية، أنظمة حكومية مع تصاعد شدة التوتر بالعالم. شايف كمان علاقات دولية سايبرانية غريبة، رح يبطل معروف مين مع مين ومين ضد مين. شايف هاكرز حول العالم بإيدين من أخطبوط، وبكل شقفة حاملين IoT ديفايس، ومنهم عم يستهدفوا سمارت هومز، مدن واندستريال اوبريشنز من خلال بوت نتس أو دايركت اتاك. بخصوص النمبر اوف سايبر اتاكس رح بقسم هالتوقع لتو بارتس، فريكونسي وتوتال فوليوم. رح اقول المعروف انه السايبر اتاكس رح يزيدوا بال 2025، بس توقعي انه رح نشهد سايبر اتاك كل سنتين ابتداء من اخر هيدا الشهر. بخصوص التوتال فوليوم صراحة بتوقع انه السايبر كرايم رح تكلف بحدود 10.5 تريليون دولار لسنة 2025. عم بحكي عن مجمل السايبر كرايمز. اكيد السايبر كرايمز رح تعلى، وبتوقع ترتفع بنسبة 15% عن السنين الماضية. وكرمال الرانسوم وير اتاكس سبيسيفيكلي اكيد رح ترتفع نسبتهم، ومثل ما شايف الدامجز اللي رح يسببوها رح تكون tens of billions of dollars. الشركات
الصغيرة والمتوسطة رح تكون الهدف الأول عكس شو ما رح يفكروا كل الناس، وبتوقع تزيد الأتاك عليهم بنسبة بتتخطى 60%. يعني بدك تعتبر انه كل شركة صغيرة او متوسطة بال 2025 رح تتعرض لاتليست لاتاك وحدة بال 2025. بس ليش؟ لأن الاتاكرز فهموا عبر الوقت انه هالشركات بتستهتر بالسايبر سيكوريتي تبعها وبتكون ما عطيتها اهمية، مثل مقولة ما انا شو خصني ومين باله فيي تيسرق لي المعلومات. كمان الشركات اللي بتشتغل بالكريتيكال انفراستراكشرز رح تكون بالمرصاد، مثل اللي بتشتغل بالهيلث كير، انرجي، اقتصاد والترانسبورتيشن رح تبقى a high value target، والاتاكس عليها رح تزيد اكيد. برجع للسبلاي تشين اتاكس، بتوقع وبصراحة انه تزيد الاتاكس بهالمجال بنسبة 45% بال 2025. الاتاكرز will exploit vulnerabilities بشركة معينة to compromise others بالسبلاي تشين. عالميا بنعرف انه السايبر كرايم هي جلوبال ايشو، وبنعرف انه الدول اللي عندها ديجيتال انفراستراكشر وايكونومي فاليو هن اكثر عرضة للاتاكس. كرمال هيك بالسنة الجديدة او كرمال هيك اذا بدي اقول بضمير مرتاح، بتبقى امريكا هي البرايمري تارجت، بس منا لحالها على الساحه اكيد. دول صغيره ومنا على الخارطه العالميه عم تشتغل تتصير ديجيتالايزد، مما رح يخلي نسبه الاتاكس عليهم تعلى اكيد. هاي تك كونتريز مثل روسيا، تشاينا ودول بالاتحاد الاوروبي عندهم ادفانس تكنولوجي خصوصي كسايبر كابابيلتيز، رح يكونوا تارجت، ومنهم رح يكون بنفس الوقت سورس للاتاكس. دول كمان اللي عم تعمل حروب او فايته بصراعات رح تشهد كمان زياده بالاتاكس، وبركي هي كمان تكون سورس لاتاكس على جيرانها. في بلدان معروفه انها سايبر كرايم هوت سبوت، يعني بلدان بتعمل اتاكس على غير بلاد، يا اوفيشلي او الناس هونيك بتعمل سايبر اتاكس على غير بلدان لان ما في قانون يحاسبهم. ما رح سمي هالبلدان، وبتخيل بلبنان والمشاهدين بيعرفوا عن شو عم بحكي او عن اي بلدان بالتحديد عم بحكي، بس هيدي البلدان رح تشهد ارتفاع ضخم بالاتاكات يلي رح يعملوها. رح نشوف اهتمام اكثر بالسايبر سيكوريتي ريجوليشنز. الشركات رح تصير مجبوره تو كومبلاي وذ ريجوليشن لوز مثل الناسا او الناشونال الكترونيك سيكوريتي اوثوريتي جايد لاينز تبع الامارات، او لسما السايبر سيكوريتي فريم ورك بالسعوديه للفاينانشال انستتيوشنز. ومثل ما حكيت قبل، المينا ريجن كمان رح تتبنى الاي اي بالسايبر سيكوريتي، ورح تسعى اكثر لاي اي دريفن سايبر سيكوريتي سوليوشنز to automate threat detection, enhance incident response and manage the growing complexity تبع السايبر environments. بختم وبقول رح يكون في كمان بالمينا ريجن وخاصة بمنطقة الخليج a significant focus to secure critical infrastructures، خصوصا للسكتورز الحساسين مثل الاويل اند غاز، الاقتصاد والخدمات، لانه هالقطاعات مهمة وحساسة و they operate اصلا digitally بمعظمهم. بهمني كمان وضح انه هودي التوقعات هن لل 2025، بس اذا ما تحققوا ممكن يتحققوا بال 2080 او اكثر. انا ما بحط ليميت على التوقعات. هاي احسن مني. بدي رد الايباد للمخرج، كمل انت احكي. جايز هيدي كانت توقعاتي للسايبر سيكوريتي بال 2025. اذا حبيتوا هالفيديو ما تنسوا تعملوا لايك سبسكرايب، وانا برجع بشوفكم بفيديوهات تانية.